قول لي اخويا عبدو، ديك الزيت اللي قلتي لي ديال 42 درهم ها هي. اللي خلقه ال buzz. ها هي. شحال ديال؟ 43 درهم قلتي لي. 43 درهم. كاين الكمون، كاين الابزار، كاين التحميره. هذا تبارك داير الله. 50 درهم. ورينا. كاين الفلونات، كاين الخمارات، كاين هذا الحليب، هذا هو تا هو زوين، عندنا فيه ثمن مزيان. شحال باقي الثمن ديالو هذا؟ ثمن 100 درهم. كرتونه. كرتونة 100 درهم، فيها تقريبا 4 كيلو، 86 درهم الكيلو. تبارك الله، زوين. 50 درهم. 50. والاخرين كاملين 48 درهم. 48 درهم. عندنا crevettes grises. تبارك الله. ثمن جد مناسب. عندنا fumé وثمن زوين، ثمن دايرين فيه برومو، 55 درهم الكيلو. السلام عليكم محبي ومتابعي قناة الميتر، الله يحفظكم، الله يخلينا نظره، ومرحبا بكم في هذا الفيديو جديد. وفي البداية بغيت نقول لكم عيد مبارك سعيد، الله يدخل عليكم بالصحة والسلامة، وكل عام وانتم بالف خير. كلكم عرفتوني اليوم فين كنتواجد في المتجر الغني عن التعريف والمعروف والمشهور في مدينة مراكش، الا وهو متجر بهجة النخيل الغني عن التعريف، اللي تعرفوا الصغير والكبير، واللي كيعرفوه خصوصا صحاب السناكات وصحاب المطاعم، وحتى المواطن العادي راه تيتقدى هنا من متجر بهجة النخيل وبثمن جمله، تيتقدى بثمن الجملة بالتقسيط. انا وتحية لخونا فؤاد، تنحيهم هذا المنبر، خدام الله علينا وعليك اخويا فؤاد، تبارك الله عليك، عندي ما نقول. واه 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 واه، ومباركم سعود على المتجر الجديد ديالكم اللي درتوه هنا في الداوديات، يعني حدا مسجد الانوار اللي معروف ومشهور، وبالضبط يعني في حدا ديك الدورة اللي حدا متجر شعيب، راه معروفة وغنيه على التعريف. السلام عليكم زبناء متجر بهجة النخيل، مرحبا بكم عندنا في فرع الداوديات، فرع الجديد ان شاء الله الرحمن الرحيم، غادي يكون فيه جميع المواد الغذائية اللي كتهم اصحاب السناكات والعموم. حتى المواطن العادي. حتى المواطن العموم واصحاب المطاعم والمقاهي ان شاء الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم عندنا. هو ندوزو لل partie الاولى باش بتبدا لنا اخويا عبدو، الاكثر مبيعا واكثر طلبا. نبداو بال produit ديال المنتوجات ديال تيحماقوا عليهم العيالات. الثلاجة يعني. يا الله سيدي نبداو. مرحبا بسم بك. الله، فينا هما؟ مرحبا بك. بسم الله. عندنا هنا غادي تلقى عندنا la dinde fumée. واه تبارك الله. la dinde fumée وثمن زوين، ثمن دايرين فيه برومو، 55 درهم الكيلو. تبارك الله. exclusif، راه ما كاينش كاينه في مراكش، هذا عندنا بوحدنا ب 55 درهم. هاد دانون زوتيس ديال برا ديال المانيا، فيه الصغير والكبير. تبارك الله. وعندنا والثمن، شحال الثمن؟ الثمن زوين، ثمن جد مناسب، فهمتي. بحال بغى يمشي لشي متجر كبير بغى يتقدى. بثمن صغير. متجر كبير. يعني كنت نقول حنا بغى يتقدى بثمن الجمله. ثمن الجمله. بغى يتقدى التقسيط بثمن الجمله. ثمن ناقص بزاف. كاين هاد les protéines بالنسبة صحاب l'entraînement. l'entraînement، هادو ديال زوتيس تا هما. تبارك الله. ديال المانيا. الزبده. الزبدة. انواع الانواع ديال الزبدة ديالها. البلدية والروميه. بيبيروني، فيلادلفيا، fromage sandwich، البارموزون. تبارك الله. فروماج هذا الزرق. تبارك الله. وعندنا عندنا السلعة ديال ال congélation، غادي تلقى عندنا الكروفيت ديال البلاد. ها هو هذا بلدي. بلدي. اييه. عندنا الكروفيت هذا ديال الامارات. والله. عندنا بوزروب، عندنا السوريمي، السوريمي في الكيلو. عندنا هاد les croquettes ديال واه واه واه، ديال الحوت. كروكيت ديال الدجاج ولا الحوت هذا؟ لا، ديال الحوت. ديال الحوت، واه واه واه. وعندنا زوين هذاك، بغيت يدير في المقله direct وبين. هي في المقيله وكذا. عندنا هادشي يبرع الكروفيت الوليدات. grise. عندنا ال crevettes grises. تبارك الله. ثمن جد مناسب. والفريت، حتى الفريت، انواع ديال الفريت وعندنا كاين. الكالامار، عندنا بانكا، هادو كاملين شي ديال الحوت، ما يدير شي بسطيله، بغى يدير يعني بلا ما يغسل ويتكرفاس وكذا. شي مقاد ناضي، فهمتي، مقيلات، اللي بغى يدير مقيلات واللي بغى يدير مقيلات. بسيطيلات. بسيطيلات. هادشي اللي كاين، وبريوات. بريوات. وشي اي حاجة وعندنا هادشي معمره. ديال الدجاج. ديال الدجاج. هادشي ديال ال pané. كاين عندنا ال nuggets، عندنا ال cordon bleu، عندنا chicken pops، عندنا شنو سميتو crispy الحار والعادي، فهمتي. بالنسبة les produits اخرين ديال الموتزاريلا، كاين الموتزاريلا، الفرماج، فرماج ديال السطيلات، كاين اللي بالعادي وكاين اللي هذا زين، هذا. كاين. انا عزيز علي هذا الفرماج، هو اللي تنعطي للوليدات انا في راسك. crème cheese. شحال ديال الثمن ديالو اخويا عبدو هذا؟ هذا السطيلات. 50 درهم. 50. والاخرين كاملين 48 درهم. 48 درهم. علاش هذا ديال 50 درهم بالضبط؟ هو الثومه. توما. زايدين فيه الثومه. زايدين وشوية فيه التومه، تبارك الله. ديال بالنسبة لل fromage ال gastro؟ ال fromage gastro تا هو كيتواجد عندنا، فيها الكحله. تبارك الله. شحال ديال هاد الكحله عبدو؟ الكحله 58 درهم. 150. وهاد râpé؟ ال râpé 60 درهم. 60 درهم. وعندنا هاد البيتزا cheese هادي ديال بالفرماج احمر. شحال ديالها تبارك الله؟ 62 درهم. 62 درهم. وعندنا هاد crème fraîche. crème fraîche. 30 درهم، هذا غولديوم. تبارك الله. وعندنا فرماج التاج. واه واه، عطية لخونا التاج. ها هو. عطية لخونا المحتاج، عطية التاج. والثمن زوين بزاف، دايرين فيه 98 درهم الكيلو. تبارك الله، 98 درهم الكيلو. وعندنا هاد اللوكسي هذا تا هو بحال التاج، نفس الشركة ديال التاج. هذا ايضا هي هولندا. هذا استعملته زوين. 85. انا هذا تنصح الناس يخديوه. 85 درهم الكيلو. تبارك الله. زوين. هو هذا كنت خديته من عندك، والله الا زوين. واعر. لا واعر واعر. عندنا top. التمر السكري. تيجي واعر في البيتزا وفي هذاك الشيء. كاين التمر تا هو سكري جنة. التمر ما نتاكروش على التمر. هذا شحال باقي الثمن ديالو هذا؟ ثمن 100 درهم. كرتونه. كرتونة 100 درهم، فيها تقريبا 4 كيلو. تبارك الله. 3 كيلو تبارك ونص. الله. 3 كيلو. وباش تزينا فيها التاريخ ديال الانتهاء والتاريخ ديال الانتاج. انتاج هي. مزيان، الله يكمل بخير. وبالنسبة باش عندنا عاوتاني داكشي ديال الفطورات كامل. أييه، الفطورات. فهمتي، داكشي كامل. هادشي باش تيعجبني اخويا الشكلاط، عبدو. تجي تقدا فهمتي داكشي. وقريب الحال. قريب الحال. قريب الادارة من المواطن. كلشي غادي تلقاه. بالنسبة لهاد نوتيلا تا هي تبارك الله. نوتيلا ديال الكيلو. الشكلاط. نوتيلا ديال الكيلو دايرة 85 درهم، وعندنا نوتيلا ديال 3 كيلو، ها هي حتى هي كاينه. هادي خاصة بصحاب الماكله. الماكله. les crêpes. وعندنا البديل ديال النوتيلا. 3 كيلو بثمن جد مناسب. واخا قلنا الثمن اخو عبدو. 195 درهم. 3 كيلو. 3 كيلو 195 درهم. واه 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 اخويا، كاين الرخا كاين، وعندك تلقى الرخا والترخا المعلم ولا لا؟ ها ديما نقول اخو عبدو. وبالنسبة نهضروا على الفرماج، هذا القادوس هذا اللي هو مهم. 50 درهم. 50 درهم. ها هو هذا القادوس هذا تبارك داير الله. 50 درهم. ورينا. قول لي اخويا عبدو، بالنسبة للعيال اللي تيبغيو يوجدوا الحلوة في هذا العيد؟ كاين موجود. ياك؟ التحليات والحلاوي، فهمتي، اللي بغيتي التحليات كاينه، الفلونات كاينه، الخمارات كاينه. الحليب هذا هو تا هو زوين، عندنا فيه ثمن مزيان. هذا حليب ديال اسبانيا. تبارك الله. هذا داير 19 درهم، دايرين فيه promotion. يعني اي حاجة اي حاجة. تيحتاجها الإنسان dessert، اي حاجة ديال في المطبخ ديالو تيلقاه في بهجة النخيل. التحلية، ال dessert ها هو كاين هنايا موجود. بغيتي تبارك الله. حد تبارك جالس. الله، تبارك الله. تبزيره داكشي ديال المناسبات. يا هاديك، يا هاديك. فهمتي، كاين الكمون، كاين الابزار، كاين تحميره. توما. تحميره qualité، ماشي ديك المزيته ولا شي حاجه، يجي تبارك واحد يقول الله. لك هادشي شو كي دايرة ما كاينش الزيت اللهم نهائيا. بارك. ها هي ما كاينش، ما كتبقاش la trace ديال تبارك الله. نهائياً البزار، كمون. الابزار، كمون. سكينجبير. سكينجبير، الثومه، الخرقوم هذا هو اللي الخرقوم. مهمين بزاف. كاين الزبيب، كاين البرقوق، برقوق ال royal نديروا له ثمن زوين. شحال هاد الكرتونه هادي؟ 55 درهم الكيلو، 110 الكيلو. درهم فيها 2 كيلو. تبارك الله. ال royal premier. برقوق royal هذا. Royal. وهذا الزبيب حتى هو فيه الانواع. الزبيب كاين هذا الكحل وكاين هذا الابيض. غادي تلقاو عندنا حتى شنو سميتو هادشي ديال طون. ال conserve، طون، ال maquereau، السردين، هادشي كامل غادي تلقاو عندنا باثمنه جد جد عندك مناسبة. مختلف الاحجام. مختلف الاحجام، الصغير، الكبير، ال moyen، جميع الاحجام كاينين. تبارك الله، والثمن جد مناسب. جد جد مناسب. قول لي اخويا عبدو، ديك الزيت اللي قلتي لي ديال 42 درهم ها هي. اللي خلقها ال buzz. ها هي. شحال ديال 43 درهم قلتي 43 لي؟ درهم. 43 درهم، تبارك الله. 43. زيت الفيطور ديال زيت الزيتون. الفيتور، زيت الفيتور. اسبانيا ولا صنع في لا، البلاد؟ صنع ديال البلديه. ديال البلاد. ها هي. وعندنا زيت ديال اسبانيا، ال vrai اسبانيا، ها هي الزيت. هادشي راه واعر شي عاود عليها. تبارك زيت الله. الزيتون بكر ممتاز. تبارك الله. منتوج اسبانيا. شحال هادي ديال الثمن؟ هذه دايرة 80 درهم. تبارك الله، زوينة زوينة هادي. Extra vierge. Extra. Extra تبارك vierge. الله. وبالنسبة للزيت الرومية معروفه. زيت كاينه، زيت ها كاينه، هاد الزيت ديال القلي ديال اسبانيا. قليو عطيني عليه. هذه صحاب professionnel. مرحبا بكم، ها هي اقصى مقاومه. تبارك الله، تبارك الله، تبارك الله. شحال ديال الثمن هادي؟ هذه 105 درهم فيها. 105 درهم. فيها 5 يترو. تبارك الله. شوف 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 شوف، تبارك الله، كل شيء موجود هنا عند عبدو. يعني انواع ديال الزيوت العادية راه كاينه بالنسبة وهذه فيها 10 لتر قلت 10 لي. لتر 150 درهم. 10 لتر. 150. هذه خاصة اصحاب السناكات. 150 درهم 10 لتر. 150 درهم. 10 تبارك لتر. الله. وندوزو les sauces الغني عن التعريف. les sauces دايرين فيهم عرض خاص 33 درهم ديال هاد ال gourmet، وهادو 35 درهم ديال تبارك الله. الصوص، فهمتي؟ يعني انواع ديال les sauces بنادم أنواع ديال les sauces. على قد تجيبو غادي تقدا les sauces. كاين السطيلات وكاين القراعي، فهمتي؟ يعني كلشي موجود. بحال هاد مامس بشحال ديال؟ مامس 53 درهم. 53، تبارك الله، فيها الانواع. وفيها باربيكيو. الساشيات كبيرة ديالها. تبارك الله. 175 درهم، ها هي اللي بغاها راه صحاب ال professionnels راه ما عارفينها. شحال هادي؟ 175 درهم. شحال فيها من كيلو؟ 4 كيلو. 4 كيلو، تبارك الله. وديال مامس. مامس. تبارك الله، كاين الكيتشوب، كاين كاين المونطار. الكيتشوب، موطار، جميع كاين المايونيز. الكيتشوب، واحد الكيتشوب قلت لي واعر ديال المانيا، هاد الكيتشوب ياك؟ كيتشوب هينز. هانز. وكاين هاد la sauce هادي. تبارك هاد الله. الصلصه سيزار حتى هي دابا هي مطلوبه في السوق دابا، ولات مؤخرا. خالقه الجا هادي حتى هي. صلصه تبارك الله. سيزار 45 درهم. هادشي د المعجنات. تبارك الله. من يعني محليين وديال برا. ديال برا. دوليين، فهمتي؟ تبارك كاين الله. ديال الطاليان وديال كاين ايطاليا وكاين المغرب، فهمتي؟ ثمن تبارك الله. زوين. شوف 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 شوف. وكاين ديال اسبانيا. اللهم بارك، تبارك الله. وبالنسبة هنا داكشي ديال الاطفال. البسكوي ديال الاطفال، هادشي ديال يعني بحال ديال ال haut de gamme بثمن، فهمتي؟ تبارك الله. ديال ال haut de gamme بالثمن ديال bas de gamme. ثمن زوين بزاف، فهمتي؟ اثمنه مناسبه. جد مناسبه. هذه الا مشيتي مثلا les grandes surfaces تاخذها بواحد الثمن اللي زايد، حنا غادي تلقى عندنا بثمن قل بزاف. تبارك الله. شحال هاد ميلكا، بشحال دايرة؟ ميلكا 12 درهم. 12 درهم. وتاريخ جديد. ميلكا d'origine هادي. D'origine وتاريخ جديد. D'origine، تبارك الله. وبالنسبة لهاد تشيز هادي هادو برانسيب برينجلز 20 درهم. تبارك الله، اثمنه مناسبه. 25 درهم، حنا كنبيع ب 20 درهم. هاد les sauces، الصلصات، هادشي المواد، هادشي ديال المواد ديال الطبخ الاسيوي، كاين ال sauce soja. ولاو تيستعملوها الناس بزاف. تستهلك بزاف. لترو 25 درهم. 25 درهم، زوينة هادي. هاد les sauces teriyaki من الانواع ديالهم. تبارك الله، يعني فتحتي على المطعم الشرقي الاسيوي. الشرقي والاسيوي. تبارك الله، ما عندي ما نتسالك. هادي حتى هي الصوص، هاد حتى البيض هي الكبار. البيدوزات. هادو صحاب السناكات يمكن ياك؟ اصحاب الريستورات الحار. الحار بالأنواع ديالو. هي ها فين هو طاباسكو. شي واحد هنا، عطيني شي واحد هنا حار. حار بزاف بزاف. ها هو. تبارك الله. طاباسكو. طاباسكو، هادي بومادا، هادي ديال بومادا هادي. دابا اللي بغيت تسالي ما عطية هذا. صافي. شي واحد اللي بغيت كاين تحداه. الناس اللي كيبغيو هذا الحار بزاف. تبارك الله، تبارك الله، تبارك الله، هادشي زين. وعندنا المنتوجات الشامية حتى هي غادي تلقى عندنا كامله. بحالاش اذا كان غادي ممكن؟ تلقى عندنا الشاي. الشاي. الشاي التركي. شاي تركي. شي حاجة. طحينه. طحينه. طحينة. تلقى حمص بالطحينه. حمص بالطحينه. غتلقى فول مدمس. فول مدمس، هذا صوص. دبس الرمان. دبس الرمان. اييه. هذا؟ هذا كتلقى داك هذا برغل. برغل ابيض. ابيض. خشن. خشن وناعم، بجوج كاينين. تبارك الله، تبارك الله. غتلقى هاد شنو سميتو، هاد دبس التمر. دبس التمر. وغادي تلقى عندنا الملوخيه. الملوخيه، يا ملوخيه. الملوخية حتى هي غادي تلقى عندنا. واه واه واه. وبالنسبة بالمناسبة ديال العيد، راه الانسان كيحتاج الحلاوه. كاين هاد الحلاوة الشرقيه، هذه بالشوكولا وهذه بال pistache. هذه اللي خلقات الجا ديك تيقول لها بلبن، موجودة عند عبدو. المهم هذه بحال شكل ديال بلبن. ها هي، المهم حلاوة بالفستق، هذه بالشوكولا. حلاوه. شحال الثمن هادو؟ هذه 45 درهم. 45 درهم، تبارك الله. وهاد الفول مدمس اللي فول با مدمس. با فول 12 مدمس. درهم ونص. 12 درهم. ونص. طحينه حتى هي 12 درهم. طحينه واقيلا 15 درهم. طحينه 15، لا، طحينه هذا حمص بالطحينه، اما بالنسبة للطحينه طحينة؟ الطحينه كدير الصغيرة 40 درهم. 40 درهم. والكبيرة دايرة 70 درهم. غتجي عرفتي راه معشقه هادي اللي ولفه راه تبلا بها. كاين الزنجلان. واه. الزنجلان، كاين الكركاع، كاين اللوز، وكاين ما تبقى، كاين العدس الحمار، العدس. حمصه، الفول، العدس، هي. اللوبيا. هي العدس الشعرية. راه تمام مزيان دابا، راه حاليا دابا 12 درهم قول لي العدس. خويا عبدو، هاد البيدو ديال الماء الناس تيبغوا الماء، بشحال هاد البيدو ديال الماء؟ هاد البيدو هذا فيه فيه 8 8 لتر، 16 درهم. شحال؟ 16 درهم. 16 درهم. 16 درهم، 8 لتر. مزيانه. ماء معدني. وماء معدني. ماشي ماء ديال ماشي ديال المائده. ماشي المائده. هكاك، والله الا زوين، حيت الناس دابا ولاو تيشربوا الماء بزاف المعدني. 16 تبارك درهم. الله. 8 لتر، يعني بحال كيطيح 2 درهم لتر. خويا عبدو، قلت لي حتى l'emballage كاين عندك. كاين l'emballage ديال تبارك الله. ديال l'emporter، غادي تلقى تبارك عندنا دابا هنا في هادو papier cuisson الصغير كبير، غادي تلقى عندنا الليغات هادو كحلين. دابا راه كلشي ولا تيجي باجي اللي قلت تيقلب عليهم موجودين. Les sacs. Les sacs kraft. Kraft. عندنا هاد الالومنيوم، عندنا ألومنيوم. السلوفان. تبارك الله. عندنا هادشي د المعالق، الفراشط. كلشي موجود. موجود. يعني الا جا هنا الانسان عندك غادي يمشي كامل ومكمول. عندنا هاد les barquettes هادو. تبارك الله. ال barquettes هادو جداد. كاين هاد barquettes الالومنيوم، كاين تبارك هادو الله. ديال air fry مدورين و ومربعين. مربعين. وبالنسبة les produits ديال النظافة حتى هما موجودين. حتى هما وجدناهم حاليا. والثمن جد مناسب. جد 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 مناسب. انتم عندكم واحد l'avantage زوين، ما ديروش شي سوق تحدانا شي سوق يديروا هذا الشيء ولا شي متجر، هو انكم كتليفريو لصحاب السناكات ال produit ديالهم فابور. بالنسبة لصحاب السناكات اللي كيتقدموا عندنا بشكل يومي او لا اسبوعي او لا شهري، كنليفريهم gratuitement. يعني كتزكي معاه التوقيت وكتزكي معاه المكان. كيصيفط لك la commande ديالك كتليفري لا. وبالنسبة la commande على شحال يصيفط عليك تقريبا؟ Commande 24 ساعة كتوصلوا السلعة. كتوصلوا. السلعة ديالو. تبارك الله. وعاود ذكرنا بالعنوان بالضبط. بالنسبة للعنوان ديالنا حنا هنا باش نعتوا الناس في اش الدوقيات، يقعدوا. يعني حنا حدا سناك شعيب. هذاك هو سناك شعيب، راه هو en face لا، معنا. سناك شعيب خاص كتزيد واحد شوية قبل ما توصل stop اللي كيهبطك la fac. هو هذاك تماك فين كاين سناك شعيب. سناك شعيب كاينه اللور، كاينه في الجانب. اي كتفوتوا كدور على اليمين، الدورة الاولى على اليمين. الدورة الاولى على اليمين، اي. كتلقى بهجة النخيل. بهجة جو مرحبا بكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.